السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعشره مبروكه. هذه هي الاجواء رمضان، تحضيرات رمضان عندنا في الحي. ها نتوما كتشوفوا شي كيفسخ شي اللوز، شي كيفسخ كاوكاو. المهم خارجين جالسين في الطبيعه وقادين الغارات. المهم واحد الاجواء الصراحه رائعه. غادي نشارك معكم كل هاد الدويره اللي غنديرو في كل دار. غادي نصايبوا الشباكيه مجموعين ان شاء الله، وغادي نشارك معكم كل شيء. تابعوا الفيديو حتى للاخير، تشبعوا غير ضحك. حبه حلاوه حتى هي كتنقى. المهم البنات الزنجلان، خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. ودابا غادي ندير واحد الطارط ولا اش غادي نقول لكم، واحد لي طارط حلوه غادي نديها معايا عند الدار عند ماما. اليوم غادي نصايبوا الشباكيه عند ماما في الدار، وقررت باش ندير شي حاجه نديها معايا باش نديروها هكذا في الكوتي مع اتاي ولا مع كاس العصير ولا شي حاجه بحال هكذا. المهم بغيت نعاونها بما ان اليوم السوق غادي تجيب تقديه وغادي يكون عندها الروينه وعاد غادي تصايب الشباكيه، فقلت انا غادي نعاونها بشي حاجه بسيطه وصافي. المهم البنات كان غادي ندير هاد الطارط هادي. الصراحه كتجي زوينه وكتجي غزاله في المذاق، ولكن انا ما جاتنيش زوينه هاد المره لاباط ديالها العجينه، حيت خدمتها بهاد الطريقه. كنت شفتها في واحد الفيديو عند واحد الاخت، ولكن انا مولفه كنديرها كتجيني الصراحه زوينه. مي قلت نجرب هاد الطريقه ولكن ما جاتنيش زوينه. من الاحسن ديروا العجينه الصابلي ديالكم، ديروا النصف ديال الكميه، ديروا غير زلافه ديال الطحين ونص باكيه ديال الزبده لذة وفاني ونص خميره حمراء وواحد ربع كاس ديال الزيت اولا واحد جوج حتى 3 المعالق ديال الزيت. وخدموهم بالطريقه ديال الصابلي، ما تخدموش بحال الطريقه اللي درت انا، الزبده مع الدقيق وكنبسسها بحال هكذا الصراحه ما جاتنيش زوينه. خدموها بالطريقه ديال الصابلي، ديروا خذوا واحد القصريه وديروا فيها البيض وخدموا معاها البيض، واحد الكاس ديال سنيده، كاس صغير ديال سنيده اولا السكر كلاصي، خدموه مع البيض ومع الزبده، خدموه مزيان حتى كتولي ديك كنحصلوا على واحد الكريمه. وكنضيفوا معاهم الفاني وكنضيفوا معاهم الزيت، عاد كنبداو نضيفوا الخميره، يعني نص باكيه الخميره حمراء، وكنضيفوا الدقيق ديك الزلافه ديال الطحين شويه بشويه. تقدروا تحتاجوا لواحد المعلقه ديال الحليب اولا الماء، ولكن الا جاتكم العجينه هي هذيك استغناو عليها بلا ما تضيفوها. المهم البنات هذه هي الطريقه اللي كنخدم بها انا لاباط ديالي دائما، وكتجي رطبه كتجي زوينه كتجي مفته. خدمت بهذه الطريقه ما جاتش الصراحه زوينه. المهم هذه نصيحه بغيت نشاركها معكم. انا خدمتها بهذه الطريقه، ما بغيتش نشارك معكم هذه الطريقه. غادي نخلي لكم المقادير ديال لاباط في صندوق الوصف، يعني المقادير المعتمده عندي بالتفصيل، يعني مقادير دقيقه وزوينه اللي كتصدق زويونه، يعني ما فيهاش شي حاجه اللي صعيبه. المهم البنات انا خلطتها وجمعت دابا العجينه وبنفس الطريقه. هذه هي العجينه ديال الصابلي ديالنا، دابا غادي نطلقوها. وهذه هي العجينه ديال هاد لاباط ديالنا ديال لاطارت. غادي نطلقوها شويه بدلاك غير شويه ونكملوا بيدينا. راه هي ماشي ثقيله ماشي زعما قاصحه، راه بين وبين بحال الشكل ديال الصابلي البنات نيشان. غير نعاونو هكذا بدلاك باش تجينا ساهله. كنحتاجو لهاد الكريمه ديالنا 3 د البيضات وكاس ديال سنيده
نص كاس ديال الحامض، واحد المعلقه ديال الحامض محكوك يعني مبشور الحامض. غادي نخلطوا غادي نديروا اول حاجه البيض فوق البوطه، نديروا معاه سنيده ونبقاو نحركوا، نستمروا في التحريك ما نحبسوش، ونضيفوا له الحامض. من بعد نضيفوا قشور الحامض ونبقاو نحركوا حتى تبدا تقال لينا هاد الكريمه. في الاخير غادي نضيف واحد المعلقه الزبده. هاد الزبده البنات هي اللي كتخلي هاد الكريمه ما ديرناش واحد الطبقه كتجي ديك الطبقه اللي كتجينا فوق الكريمات. فالزبده كتخلي الكريمه زوينه وما كديرش طبقه من الفوق. غادي نحركو نخليوها تبرد شويه وعاد نخليوها فوق لاطار. وهذه هي لاباط ديالنا من بعد ما طيبناها وخرجنا من الفران ووجدنا لها الكريمه ديال الحامض حتى هي. غادي ندير لها دابا الكريمه من الفوق ونخليها تبرد تشد راسها حتى هي. ودرت شويه ديال البغرير، درت البنات البغرير ديال الفورس اول مره كنجربو. فيه 3 الكيسان ديال الفورس ونص كاس ديال الفينو اولا السميده. صراحه كيجي زوين، بالنسبه كيجي بحال الشكل ديال لي كيجي مرخي بزاف، يعني كيجي بحال لي صراحه كيجي زوين حتى هو، يعني ماشي زعما خايب. اللي ما متوفرش عنده سميده في ديك الوقت وبغى يدير البغرير راه حتى هو كيجي زوين. كيجي زوين بفورس وكيجي مثقب، ما كاينش شي فرق بينه وبين الاخر، غير هذا ديال الفورس مرخي كيجي بحال الكريب. ودابا البنات مشيت للدار عند ماما باش غادي نخلطوا ان شاء الله شباكيه ونتعاونوا شويه ويدخلوا البنات. احنا كنتعاونوا بعضياتنا كيف قلت لكم. دابا غادي تبدا تخلط ماما الشباكيه، غادي نقول لكم شنو دارت فيها بالتفصيل. صراحه كتجي زوينه وكتجي معلكه. غادي نشارك معكم المقادير ونخليهم لكم في صندوق الوصف حتى هما بطبيعه الحال. يلا البنات خليكم معايا. وقبل ما نبداو الشباكيه انا كنصايب واحد الطبقه اخيره كيجي بحال الشكل ديال السيرو، كيعطي البريول ديك الطاغط. دابا غادي تشوفوا الطاغط اللي صايبت، كتجي صراحه زوينه. هنا درت عصير ليمونه، ما لحقتش نديرها في داري، جيت حتى لعند ماما وكنديرها. درت واحد العصير الليمونه ودرت معاها فلون ديال درهم ديال الشينوا، وواحد المعلقه ونص ديال السكر سنيده. كيف قلت لكم عصير ديال الليمونه ولا 2 ليمونات، يعني كاس كبير ديال الماء. وها هي لاطاق زوقتها بهذا الديسير بحال هكذا. تقدروا ديروا اي ديسير متواجد عندكم. زوقتها بهذا الشكل، ولكن غادي نزيد لها هاد الفلون اللي قلت لكم بالليمون، كيعطيها واحد اللمعان زوين، وحتى في المذاق كيجي زوين. كيعطي واحد البريون فوق الديسير وكيغطيهم، يعني كيحافظوا على الطراوه ديالهم. حتى البنان اولا الديسير ما كيكحاش لينا. غادي نغطيها وندخلها تبرد. عاد غادي ندوزو للشباكيه والمقادير ديالها كيف قلت لكم بالتفصيل. خليكم معايا البنات، ما تنساوش الا عجبكم الفيديو ديروا جيم. فوالا البنات، هذه هي الطرطه ديالنا. صراحه كتجي زوينه، كتجي غزاله، وكيف قلت لكم العجينه الصابلي ديالها كتجي رطبه وكتجي كتفتت. جربوها وتقدروا ديروا اي صابلي ديالكم معتمد، غير ديروا نص الكميه اولا الكميه كامله تخرج لكم 2 أو 3 كبار. ودابا البنات نبداو في المقادير ديال الشباكيه. اول حاجه دارت ماما هنايا خالتي نجاة هي اللي كتغربل هي اللي غادي تخلط. دارت 4 كيلو ديال الدقيق فورس، وزلافه ديال اللوز، زلافه ديال الزنجلان، يمكن زلافه الزنجلان، وحبه حلاوه والنافع بطبيعه الحال كلشي منقي محمر ومطحون مزيان ومغربل باش ما يقطعش لينا العجينه.
وصافي غادي تبدا تخلط هاد النواشف. غادي تضيف واحد القبيصه ديال الملح، يعني غير القليل من الملح، وغتضيف الخميره د الحلويات وجوج اصفار البيض. كيف قلت لكم البنات في نفس المقادير اللي حطيت في الفيديو اللي قبل ديال الشباكيه، راه نفس المقادير، غير انا درت المقادير ديال الكيلو وهنا 4 كيلو. غادي نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف حتى هما بطبيعه الحال بالتدقيق. كلشي غيكون واضح وباين، غادي تلقاوهم في صندوق الوصف. كيف قلت لكم غادي تضيف هنا 2 معالق ديال القرفه، 2 معالق كبار ديال القرفه، والخميره د الحلويات يعني وزن 8 غرام، وجوج صفر البيض، غير صفر البيضه البنات. المهم خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه ديال العجينه حتى هي، ونزيدوا باقي المقادير، باقي المكونات. مازال غادي نضيفوا الزيت وزيت العود والزبده والخل والمزهر، عاد غادي تعجن العجينه. خميره الحلويات البنات بطبيعه الحال ما نساوهاش. غادي تضيف هنايا الزبده، زبده مذوبه، خاصها تكون زبده بلديه البنات ولا زبده مزيانه، ماشي الزبده ديال الطاس. دارت يمكن هنا 4 الكيسان ديال الزبده، انا شفت 2 كيسان ديال الزبده، غير 2 كيسان ديال الزبده، و4 الكيسان ديال الزيت، يعني 2 كيسان ديال الزيت البلدي و2 كيسان ديال الزيت النباتي. غادي دير واحد نص كاس ديال الخل وكاس ديال المزهر، وغادي تجمع به العجين بطبيعه الحال كتكون قاصحه، ولكن غادي يدلكوها مزيان، وغادي يدلكوها مزيان حتى كتنسجم جميع العناصر. هذه العشيه اللي دوزنا مع خالتي نجاة، كنا صايبنا معاها الشباكيه، دازت صراحه عشيه زوينه. جلسنا وجمعنا مع بعضياتنا في نفس الوقت سالينا. وهذا النهار اللي صايبنا الشباكيه مع خالتي جمعه حتى هي، دوزنا عشيه زوينه ودغيا تبارك الله سالينا. ملي كيكون العوين وكيكونوا اليدين راه تبارك الله كتحضر البركه، دغيا سالينا ودغيا دوزنا كلشي، وجات الشباكيه حتى هي زوينه وعجبها الحال. هذا هو المهم البنات، هو نتجمعوا مع بعضياتنا ونضحكوا وننشطوا ونعاونوا بعضياتنا ونتعاونوا وندوزوا عشيه زوينه. والمهم كل واحد عجباتو شباكيته، هذه هي اهم حاجه. كل واحد يعني يكون راضي وفرحان بديك العشيه اللي دوزنا مع بعضياتنا. فوالا. ومن بعد ما سالينا البنات دروينا، قلبناها شطيح وقلبناها غنى، والصلاة على النبي والصغاريت. خليكم
معايا فيديو جديد وفكره جديده ان شاء الله، وفلوق جديد ورمضان كريم. وشكرا حبيباتي، ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو وخليوا لي تعاليقكم الزوينه بزاف بزاف. الله يعطيكم الصحة على تزغريتو، يعطيكم الصحة على الشباكية. صحتكم الشباكية. سلام على رسول الله إليه السيد سيدنا محمد الله معز علي. الله يعطيكم الصحة. الله يعطيكم الصحة. الله يعطيكم الصحة على تزغريتو، يعطيكم الصحة على الشباكية. صحتكم الشباكية.